الصلاة والسلام في أقوس يرانا كوري آخرين لحظات بيانوز اسنارقنا سفارش نيسي طرف لا زيادة تأكيد بيت سفارش أول بوچ انذر بن إيمان في أقوس كسلمت إن شفاعتنا لا تنال مستخفا بالصلاة نجان أهل بيت الشفاعة بوزسنارنا سندت سوچك بلا تبچسمن قاسوچك زسنارنا فيغلا كوتاهي بيتان فيغ فرز قوالمت بيتان ويا سفارش چك پوچ انذر بنا قاسوچ زل رحم قطع بيتان اگر کتو قاسوچ سنسو بايكار بسدو زسنارنا نجان أهل بيت زسنارك شفاعة تبچن در إمام في أقوز دي سفارش كن درين جاقنا يرانا غازسناري ما جاقشنا لهذا إن شاء الله توسل بت درين زسناري نا يرانا إمام الصادق عليه أفضل الصلاة والسلام في أقوين صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها ملعون كنيز منصور دوادقي يعني هر طرفنا إمام جعفر جاسوس جغد با إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام جعفر دري جعفر تضمنا كتاب الشفانيز بيان بيت منصور دوادقي جعفر يعني جعشق إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام جعفر شوما يبينا كلي وزير ربيع دستور طويل للربيع كرصوص إمام الصادق يقوم ويشلجون ويشد حاضر بود حاضر بس بيقبل زلا إمام الصادق يقوم كر الشهادة كتوجو زربتنا لوزير بوش زرد يا أمير إمام الصادق يقوم وشنشين بسيات قرم قوشة تكسر خلال عبادة بنيان إمام الصادق يقوم جير الشهيد بيه يري خلافة لا خطر من بيت بن يري إمام الصادق شهيد بايت بيشتنا يري اللعنين لوحسنون قد إصرار بعد إصرار بانا دي وزير إمام الصادق عليه الصلاة والسلام يزنس خيطر أبلا شلو إمام الصادق يزنس خيطر أبلا شانا منصور اسكر غلام كل دستور تنفتبه ليه غلام وقتك وزير الإمام الصادق يقوم نافع لكونا إمام الصادق يقوم تحبوا لنذكر الإمام الصادق يقوم الشهيد يزرن نواصلوا يا زرر يدفن وزير الإمام الصادق يقوم شد يوم الغزويك اللبنا منصور دوادك الليك سنة شخص مفصلة إمام الصادق يقوم احترام ما يكبينين جلو غلام وتحيرك وحيرات صوت الجباس والمنصور دوادك
دقت بجريك كرلو من باوع إيمان يقو مجلس حاضر شاهو منصور دوادك الإيمان يقو لا هانت بتبنا سزازر با أما دي وقت بيان الإيمان يقو الاحترام باس إيمان يقو اسكسلو منصور كرالا چلازيوت زربنا منصور دوادك الزرات يا إيمان يرزسنا رزناني حكومت بين شورش بايد بايرال الشرم يوم متزرد جديد وسزاقو إيمان الصادق يقول زر الله إيمان الصادق عليه الصلاة والسلام يقول يا احترامني أمنا ونباهر الله چانا دولا يعني منصور دوادق زسنارقنا يعني روانو چخشايون خنسون خودارنا بهوش سوم يد بنزلا كرتيم سومي في قزاسوم هجوم غلام بسجد لأمير وقتكي كرزنا لدي فرمان بوتاس بن دي فرمان بوتاس درنا تعجب يود حيران يوچي سوم زربنا منصور اشتي زرهد إمام الصادق يقوم ورزنزكا يوم يبي وحسانو أصدهاتك يم ويبسوك دي أصدهاتك خابوز اسنارنا غريب كمريكة الله يكاتك بوز اسنارنا پتر بيكا يبسوك دي أحسانوك دي أصدهاتك زرد بلي منصور آيا كرد إمام الصادق يقوم قتل بايد بقصد بيتا أگر قتل إمام الصادق يقوم شهيد بوز اسنارنا نسكرا اسنارنا خميت بيبين يوزر بچندنا بهوش حالات يونكو إمام الصادق عليه الصلاة والسلام يقول رسپرد منصور دواني قزس نارنا قتل بايد بولا مانا سوكنين رسپچك زس نارنا إمام الصادق يقول مبارك جيميكا رئيس نارنا قلبنا منصور دواني قيادشتومت پیغمبر اسلام يقول مشاهدة شانا قزا إمام الصادق يقول قتل بايد بشدنا لا نسكنين آياتك تسخط يا مسان منصور دواني قيس مدينة دام مكي فرماندار كل زستاري نشوخ شوق الجزري كنت زستاري إمام الصادق يقول زنسكم كل متوسط ستروخ شكسري دي برمال كل دومنا دي ملعون كنيس ويدستور كل إجرام سن إمام الصادق عليه الصلاة والسلام يقول مبارك زنسكم كل ميك ستروخ بسوم إمام الصادق يقول ميباري أنا المنبطة من شيء أنا ابن عراك أنا ابن إسماعيل أنا ابن إبراهيم خليل الله نا إسماعيل ميجورين نا إبراهيم خليل ميجور ترجيح ميباري أنا جنة إمام الصادق يقول يوم شيء جريجا كنت المنا إمام الصادق يقول منصور دواني قرقل ونزار قوسين إمام يقول ضمة مين يدر كنت داري عصرك إمام يقول مبارك بيك يبكي الشمس سماشك انشلو إمامي يقول جفل إمامي حالات هر خراسو كمزور حالاتي كتن من أصحاب كلهم سنتريد له يا ابن رسول الله يري حالات بجا بجا كمزور حالات جنتر دبر فرياد بانا إمامي يقول كذل بوليني أصحاب كراجيا شمسجيا فرياد من ذربنا دا أصحاب بزرد يا ابن رسول الله ما جيا فرياد بنا يري حالات بدون ويري مبارك سامر بيك يبكي نشان ساري سببي كجوات ولما جيا فرياد بنا يا ابن رسول الله
Allah da kurbaso amma ya imam Sadiq yero shahada chayot bi wasiyat mubarak ruwe kasar yot bi amma ya afjo sadi jakko sarzamin Karbala ya na romanse shidda sar muzajda mase sansum yirasum sarzamin sekmayat be yami kamala imam Sadiq ala lanatullahi ala wa sayalamul ladina zalamu